أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واو زبر يو، ميم زبر ما، يوم همزة زير إي، يوم إي، ذال يا دو زير زي، يومئذ. يا صاد زبر يص، يومئذ يص، دال پیش دو، يومئذ يصدو، را نون پیش رن، نون الف زبرنا، يومئذ يصدرن، سين پیش سو، يومئذ يصدر الناس، وقف، يومئذ يصدر الناس. ميم را زير مر، را با زبر رب، با زير بي، مر ربي، كاف زبرك، من ربك، وقف، من ربك. را زبر را، سين واو پیش سو، رسو، لام ميم دو پیش لم، ميم زير مي، رسول مي، نون لام زبرنا، اللام کڑا زبر لا، رسول من الله، حاضر ہے، رسول من الله، وقف، رسول من الله. صاد پیش سو، حا پیش حو، سحو، فا میم دو زبر فم، میم پیش مو، صحفم مو، طه زبر طه زبر ها، صحفم مطهرة، را زبر صحفم مطهرة، تا دو زبر تن، صحفا مطهرة، وقف، صحفا مطهرة. صاد فا زبر صف، فلام دو زبر فلام، ألف زبر لا، صف لا، يا زبر يا، صف لا يا، تا زبرتا، صف لا يتا، كاف لام زبر كلام زبر لا، صف لا يتكلم، ميم واو پیش مو، صف لا يتكلموا، نون زبرنا، صف لا يتكلمون، وقف، صف لا يتكلمون. قاف پیش قو، لام واو پیش لو، قلو، با یا دو پیش بوئی، یا واو زبر یو، قلوب یو، میم زبر ما، قلوب یوم، همزه زیر ای، قلوب یوم ای، ذال واو دو زیر زین، واو الف زبر وا، قلوب يومئذ و، جيم زير جي،
قلوب يومئذ واجفة فزبرفة قلوب يومئذ واجفة تادو بيشتن قلوب يومئذ واجفة وقف قلوب يومئذ واجفة يومئذ يصدر الناس وقف يومئذ يصدر الناس من ربك وقف من ربك رسول من الله وقف رسول من الله صحفا مطهرة وقف صحفا مطهرة صفا لا يتكلمون وقف صفا لا يتكلمون قلوب يومئذ واجفة وقف قلوب يومئذ واجفة